سالو مي زيليف، كنتمنى تكونوا مزيان بخير على خير. نتمنى تكونوا كتسناوني نيت انني نخدم معكم نكمل لكم الدروس. دونك بالنسبه لكم نتوما عندكم الكتاب ديال لو فرونسي او كوليج. كاين تلاميذ اللي كيقراو باركور حتى وكنخدم تقريبا راه عندكم نفس الدروس. يعني كتهضر على الجورنال في البدايه راه عندكم بجوج، غير هما يعني لي سوبور اللي كتخدموا بهم مختلفين. يعني الوثائق اللي كيعطيوكم مختلفين، الاسئله شويه هكا مختلفه، ولكن تقريبا نفس المحتوى عندكم بجوج. بعد المره كندير شي حاجه درس واحد وكندير الكتاب ديالكم والكتاب ديال الاخرين، يعني هاد الدرس هذا راه عندكم بجوج. بحال كيفاش نعلمكم تكتبوا لا اون، كيفاش تصايبوها. يعني حنا غادي نشوفوا مع الوقت انكم نتوما توليو تصايبوا لا اون ديالكم. وراه اخر درس درتو فيه الكتوبه بجوج، هذاك زوين بزاف بالنسبه اللي مازال ما شافوش، حيت راني خدمت فيه كيفاش انك تصايب لا اون، يعني تافونسي كثر. اذا هاد لاكتيفيتي اللي عندنا اليوم هذه لوغال وزوينه بزاف. حنا نشوفوا علاش، حيت تعلمكم واحد الحاجات مهمين. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا الصفحه 14 اورال، لاكتيفيتي اورال. بما اني درت معكم ليكتور لونغ، دابا اورال. العنوان proposition d'un titre. proposition يعني اقتراح d'un titre pour le journal de classe. يعني انت غتصايب واحد جورنال دو كلاس، غتصايب جورنال خاص بك انت، يعني لا اون ديالك انت. اذا اول حاجه في داكشي اللي كنت علمته لكم انه في البدايه شنو كيكون لو تيتر ديال الجورنال. يعني فين كنلقى واحد العنوان كبير، هذاك هو عنوان الجورنال. مثلا لو ماتان، لو سوار، مون كوتيديان، لو بتي كولي. دونك عندنا بزاف ديال لي تيتر. دابا قال لك الدرس هذا اورال، غتهضروا نتوما يعني نتا كل تلميذ من الاساتذه مع التلاميذ ديالهم، يعني غيهضروا هكا على انهم يقترحوا يديروا اقتراحات، كل واحد يعطي اقتراح ديالو في شي عنوان. ولكن قبل ما نبدا معكم الدرس، حاجه مهمه كنقولها وكنديرها ديما، ان الاستاذ ملي يدخل عاد يسولك، عاد يدير واحد الغابيل، التذكير ديال الدرس اللي فات، يسولكم على شي معلومات عاد باش يدخل لهاد الدرس هذا. دونك انا نحاول نخدم معكم داكشي اللي يديروا الاستاذ في الاول، باش ملي يسولكم تلقاو راسكم عاقلين ونتفكروا نيت شنو درنا شحال هادي، يعني في الدرس اللي فات والاخر، وندخلوا لهاد الدرس هذا ونشوفوا الاسئله اللي عندنا. دونك اول سؤال ممكن يتطرح، يعني السؤال كتذكير كومون سابيل لا بروميير باج دان جورنال. هذاك غابيل شنو سميت لا بروميير باج، يعني الصفحه الاولى في الجورنال اللي شفناهم في الدرس اللي فات، سميتها لا اون. لا اون يعني هي الصفحه الاولى في الجورنال اللي كنلقاو فيها لو تيتر، كنلقاو فيها اتسيتيرا. دو كوا سو كومبوز تيل، مناش كتكون لينا هاد لا اون، شنو المكونات اللي فيها لو بوندو، لا مونشيت، لي زيلوستراسيون، لي روبريك، لي تيتر. يعني فيها هذاك الشيء اللي خدمت معاكم ديال لو بوندو هي الجهه للفوق، مونشيت فيه كيكون العنوان، لي زيلوستراسيون تصاور، لي روبريك كيكونوا لتحت في مره، يعني هذوك لي دومين ديالي، لي تيتر عناوين ديال المقالات، فيها بزاف. دونك كتكون لينا من هذا الشيء كامل، وبزاف الحاجات كتكون اخر. دونك هنايا كيف ما كتلاحظوا درت لكم واحد الاطار. هذا الشيء بالنسبه لينا، هادشي اللي درت ليه اطار شنو هو، يعني شنو كتشوفوا هذا الشيء، شنو هو، شنو كيبان لكم، شنو كتلاحظوا. يعني هاد الدوكيمون اللي عند عينيكم كو كومبورت لو دوكيمون، علاش كيحتوي هاد لو دوكيمون، شنو فيه، هاد السميات شنو هادو دي تيتر دو جورنال، هادو عناوين ديال جورنال، يعني هادو اقتراحات. هادو مون كوليج هذيك اللي بالزرق، لو جورنال ليكول. دونك هادو اللي درت عليهم اطار، هادو اقتراحات، يعني عناوين ديال لي جورنو. دونك ا كي سون ديستيني سي جورنو، هاد لي جورنو، هاد العناوين هادو اللي من موجهينهم من خلال العنوان. يعني من خلال العنوان اللي من غيكون هاد الجورنال شكون اللي غيقراه، دي زونفون بيان سور. يعني كاين عندنا مون كوليج، لو جورنال، ماغيل، دونك لو بتي كوتيديان، لو بتي ايكوليي. دونك هادشي كلهم عندهم علاقه باش ايكوليي ليكول، مدرسه، الكوليج، يعني اللي من موجه هادشي موجه لي زونفون لي كوليجيان. داكوغ. دونك دابا نشوفوا الاسئله اللي كاينه في الكتاب. دابا نشوفوا الاسئله بما انكم كتاخذوا فكره عرفتوا هادشي هادي. دونك نشوفوا الكيستيون الاولى درت عليها اطار، دو كيل زيليمون سو كومبوز تيل. هاد لو دوكيمون هذا مناش كيتكون، شحال من هاد لو تيتر، هاد لو تيتر، هذا العنوان مون كوليج، لو بتي ايكوليي، يعني شحال فيه من عناصر. يعني العناصر ديالو كيتكون لينا من شحال من كلمه، من جوج، من ثلاثه. مثلا هذاك مون كوليج اللي بالزرق اللي كاتبه لكم شحال فيها من كلمه، جوج ياك. دونك هنايا مناش كيتكون لينا من دو بارتي، اغلبيه الاخرين من دو بارتي، 3 بارتي. يعني دو كيل اليمون سو كومبوز تيل.
والعنوان ديالك تقدر تكونو من شحال من كلمه بغيتي، المهم يكونوا هكا عندهم معنى. دابخي لي تيتر قال لك من خلال هاد العناوين هاد اللي كنشوفوهم اكي سادريس سي جورنو، لمن موجهين هاد لي جورنو، لمن شكون لو بوبليك فيزي، شكون مستهدفين، شنو هي الفئه اللي مصيفطه ليها هاد الجورنال، يعني شكون اللي غادي يقراه. دونك او زونفون او كوليجيان لي زونفون، حيت من خلال العنوان العناوين كلها عندها علاقه غير بالليكول بالقرايه بلي زونفون. يعني كاكزومبل مثلا جوستيفيكاسيون وداك لو بوتي ايكوليي، يعني الطفل بوتي صغير، يعني اللي من مصيفطه هذه لي زيكوليي، ولا ايكوليي يعني كيقرا في ايكول، ولا لي كوليجيان كيقرا في الكوليج. دونك لوتر كيسيون سور كوا نوز انفورم شاك تيتر، قال كل عنوان شنو لانفورماسيون، علاش كيعلمنا، شنو كيعطينا انفورم، يعني شنو كي لي زانفورماسيون اللي كيعطينا مثلا من كول شنو كتعطينا، علاش كيعطيونا. دونك سور لي نيفو داج كونسيرني، كيعطينا معلومات على لي نيفو داج، بما ان كاين ايكولي صغار كوليج اتسيتيرا. هنا جو روتيان ونشرح لكم جو روتيان ونشوفوا شنو المطلوب دابا منكم في جو مونطرين. جو روتيان قالك لو تيتر دان جورنال دوا تيتر كور، قالك العنوان باش انت تصايب جورنال تصايب لا اون، العنوان اللي غتختارو خصو يكون قصير اي اكروشور، يعني كيثير الانتباه، ماشي شي عنوان عادي، يكون عنده يعني معنى وعنده علاقه بك انت، كيربطك. ماشي انت كتقرا في ليكول وكدير عنوان في الشرق وانت في الغرب ما عنده حتى علاقه بالقرايه. ضروري العنوان خصو يكون عنده علاقه بليكول. il renseigne généralement sur son orientation، وكيعطي معلومات غونسينيومون على التوجه ديال الجورنال، ان عدوله الجورنال هذا درناه باش نديرو داكشي اللي عنده علاقه بالبيئه والتلاميذ ويشاركوا. يعني المهم هذاك لورينتاسيون غادي نديروها في لي دوتوريال، غادي تقراو لي دوتوريال ونتعلموا شنو هو لي دوتوريال ونكتبوا شنو هو لي دوتوريال. هذيك واحد الجهه في لا اون، هذيك عاد نكتبوها من بعد، ما نحرقش معكم مراحل وتبلوكاو، نمشيو شويه بشويه عاد نشوفوا شنو هو ليديتوريال كيفاش نتعلموا ليه، حيت هذاك هو فين كنكتبوا توجه الجورنال. يعني الجورنال شنو هما لي زارتيكل، اغلبيه لي زارتيكل فيه على ايش كيهضروا، شنو هما المواضيع اتسيتيرا. ندوزو دابا الجو مونطرين، يعني شنو غادي دير انت، يعني على ايش غادي تدرب. نشوفوا السؤال اللي تحت منها. On te demande de participer تشارك à la conception d'un journal de classe. Que proposeras-tu comme titre accrocheur؟ قال لك غتشارك يعني في واحد البروجي ديال القسم، مشروع القسم ولا يعني كونسيبسيون ديال لا كلاس، وغادي تقترح عنوان الجورنال ديالك. يعني دابا استاذ يبدا معايا يعلمكم كيفاش تخدموا لو تيتر. يعني اول حاجه بعدا باش نصايب انا لا اون جورنال خصني اولا بعدا نختار عنوان، وملي نختار عنوان ونتاكد انه صحيح شنو ندير، نقلب على لا دات، ندير التاريخ، نقلب على لي زارتيكل. هادشي كله درتو معاكم في الدرس اللي قبل، انا غادا نخليه لكم في صندوق الوصف. الدرس اللي قبل صايبت لكم لا اون كامله واجده. دابا هنايا انا عاد سبقت الاستاذ درت هذاك الدرس، ولكن هنا كنوليو نرجعوا اننا نتعلموا ليها خطوه بخطوه، وحتى داك لا فيديو علمتها لكم. غادا راه كاينه بلاي ليست كنرتب لكم الدروس، وحيت كنحط دروس ديال 7 8 9 بزاف لي نيفو، درت بلاي ليست ديالكم. يعني لا دختي تدخل قلب عليها. نسيت هضرت بزاف ونسيت ما قلت لكمش، وليت رجعت لكم دابا للدوكيمون ان الناس بغيت تصايب لو تيتر. انا نعطيكم دابا دي زيكزامبل ديال العناوين وانت تختار اللي يعجبك تحفظو وتخدم به، وتبقى هو اللي كتصايب جورنال دير داك العنوان. انا نعطيكم اقتراحات باش نعاونكم. بالنسبه للحاجه انك ملي تبغي تكتب لو تيتر، شوفوا هنايا لو ستيل ديال الكتابه مبدل. كل عنوان كيفاش مكتوب، مره كاينه سوبريسيون، مره ديك اللعيبه ديال الفيرغول، الالوان مبدلين، ستيل الكتاب البوليسيني ديال الخط كيفاش مكتوب بطريقه اخرى. هذه وحده. يعني انت من تختار عنوان وعاد كتبو وعاد تزوقو وتقادو، يعني يكون هو اللي كياتيري، ماشي كاتبو عادي بحال اي حاجه كاتبها. وشوفوا هنايا عاوتاني عندنا الالوان، والالوان مختلفه، يعني تحاول تزوقوا ما امكن. كل حرف تقدر دير حرف كبير، حرف على شكل هذه ترسموا، حتى حرف كبير يشد، المهم فهمتي، بحال هكا شي حرف تجرو حتى الاخر ديال لو تيتر، والحرف الاول مثلا ديروا بلون والاخر بلون. المهم العنوان كيتزوق، العنوان كيتقاد كيتصايب بواحد الشكل زوين. دابا نشوفوا لي زيكزامبل اللي عطيتكم. دونك هنايا بالنسبه لي زيكزامبل غتختاروا اللي يعجبكم، وديجا عطيتهم لكم ودابا كنعاودهم. نو لي كوليجيان مثلا كعنوان غدير نو نحن، يعني لي كوليجيان اللي كيقرا في الكوليج كيتسمى كوليجيان، واللي كيقرا في ليكول كيتسمى ايكوليي. ولا مثلا تكتب كاع كوليج 2، تقدر تكتب العنوان ديال الكوليج ديالكم، مثلا هذا كوليج 2 وتكتب سميت هذا، يعني الجورنال ديالك مصايبو بعنوان الكوليج اللي كتقرا فيه. ولا مثلا جورنال دي زونفون،
هذا جورنال دي زونفون، يعني شي عنوان يكون عنده علاقه بالقرايه. باغ اكزومبل مون جورنال، دون مون ايكول، لو جورنال سكولير. يعني وقت تقدر تعاودها كاع، انت كتصايب جورنال مدرسي تقدر تكتبها لو جورنال سكولير. لي بتي جورناليست، لي بتي يعني ملي كتقول لي بتي يعني عندهم علاقه باش بلي زيليف، ولا يعني اللي كيقراو في ليكول ولا كيقراو في الكوليج. داكوغ، دونك هادو هما العناوين ديال الجورنال. هذه كانت بالنسبه للاكتيفيتي اوغال، يعني يلاه كتحاولوا تهضروا هكا، تفتحوا نقاشات مع الاستاذ، اقتراحات دي بروبوزيسيون على العنوان، وكيبقاو ثاني كل مره تعلموا شويه شويه حتى كتلقى راسك عرفتي تصايب لا اون. المهم خصكم شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، شي ملاحظه شي حاجه ما فهمتوهاش، راني كنحاول انني نجاوب على لي كومونتير كاملين. وعاد الا كان عندكم شي تخريج شي حاجه تخليوه ليا قبل، ماشي داك الساعه وغدا انت محتاج تخليه قبل، باش يلا نقادو على خاطري ويلا نوجدو يكون، باش يلا نقاد الفيديو يكون مزيان.